دابا شكون اللي مسكون بالاخر؟ اه. شكون اللي مسكون بالاخر؟ علاش حنا ما درناش البرنوس الجزائري في سميتو في التونيات، ولا نديرو الجبة القبيليه في التونيات نتاعنا؟ حنا رانا ما درنا والو، حنا ما درنا والو سعيد، حنا الزليج برك رسمناه في التريكو، انتوما قلتوا لنا نص الارض تاعنا. علاش حنا ما نلبسوش الكاراكو ديالكم؟ علاش؟ ما يجيش معاكم، ما يجيش معاكم سعيد. هذو مواضيع تاع النساء خلينا منهم. سعيد، والله غير نقول لك حاجة بعجاله ونهبط خويا باش نخلي بلاصتي في القصد. سعيد، ذيك النهار نشوف المشاهدات تاعك مع الفكرون هذاك، اسعد الشرعي، اسعد القرعي اليمني، على كل لا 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 لا. هو. شوف شوف، الشرعية انا نسبو، انت ما تسبوش. انا جيت نحترم الناس اللي راهم هنا برك، sinon جلودو نجبدها لهم، ماشي نسبو. لا، انت سميه الشرعي، الله يرحم والديك. انا عندي ما تسبوش، انا نسبو، انت لا. زيد قول لي الشرعي مالو؟ خلاص نسميه الاسم، اسم الدلال، اسم العز تاع الجزائريين، الاسم المفضل اللي نعيطوا له به، اسعد الفكرون. على كل، دخلت في مشادات كلاميه، اسمح لي سعيد، دخلت في مشادات كلامية انه كل واحد فيكم يقول الاخر انا السبب باش شعت تاعي. واحد قال لكم مدرستي، تربيتي، درتو الطابور عندي، انا اللي شيعتكم للمغاربه، انا اللي ولا الناس يعرفوكم، وخرجت شغل خرجتوا من مدرسة المنصة تاع اسعد القرعي، ياك؟ وانت تقول له لا لا، انا هي من 2000 اسمح لي، وانت تقول له عندي الجيرينو الجيرينو، بلاتي. كتعرف سعيدة برنوس في الفيسبوك؟ ايه. شحال عندي المتابعين في الفيسبوك؟ يا اصبر، اني راح نشهد لك شهادة تاع حق يا خويا، اصبر. جاوب على اصبر السؤال. يا خويا. جاوب على السؤال. سبقش رزقك، اصبر. جاوب على السؤال، جاوب على السؤال. ما فيش فلوس الفيسبوك، ما فيش فلوس، على هذيك تقلبت للتيك توك، ما فيش الفلوس تاعي. خلينا مانيش في عدد المتابعين، خليني نكمل هضرتي. الفلوس ما عندكمش في الجزائر. الفيسبوك راه يخلص في المغرب، عندكم اللي ما راهش يخلص، اسيروا. لا لا، ناقص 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 ناقص. انت فتحت لك ابو، اني حاسدك، اني نحسب لك في الاسود والتكبيسات. انت فتحت لك ابواب، شوف ديت la retraite قبل الوقت يا محاينك يا جدك انت، يا شوف رزق تفتح لك. شوف المستفيد الوحيد في الفتنة تاع الجزائر والمغرب هو سعيد ابو النصر. دير دير، الا ما درتش شوف عمرك ما تزيد دير، هم بعثوا لك، بصح خلاص بال train هذاك، ال train تاع اضرار ان شاء الله، ها. هذاك اللي راح يجيب لنا الحديد اللي هو يبعثوا لك، بعثوا له اسد، بعثوا له اسد. ملي تكون كي سعيد. مستقلة، زيد زيد. سعيد، والله غير sérieusement، انا عطيني دقيقة نهضروا sérieux. سعيد، هو يقول لك باللي انا شهرتكم وانتم تقولوا له لا لا احنا شهرناك، بينما في الحقيقة لا انتم شهرتوه ولا هو شهركم. حقيقة سعيد، اقسم بالله العلي العظيم غير من الجزائر، اسم الجزائر هو اللي شهركم وشهرة. ماشي. درتوها شغل خبزه خبزه. اسمع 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 اسمع، الجزائر لو كان فيها شي رئيس وشي نظام بعقلو بحال النظام الاسباني، راه عندنا الجيران الاسبانيول ما كندابزوش معاهم. تهضر فيها وجهك صحيح سعيد، بعد تقول المحتل تاعي، تقول جيراني، سميتهم جيرانك سعيد، هم محتلينك سعيد، امم تقول قول المحتل. محتل جيران، محتل جيران. كي درت لها هذه محتل وجار، كاين واحد معتدي وجار ما تجيش. بحال الانجليز مع اسبانيا. الزنقة. جبل طارق. خليك جبل طارق وجاي وحده في البحر، هو راه داخل. اسمع يا الجيرينو، يا الجيرينو، اسمع اسمع، بريطانيا محتلة جبل طارق، جاي كاين بين المغرب واسبانيا، بيناتهم، بين المغرب واسبانيا، وكاين العلاقات الاسبانية الانجليزية عادي، واسبانيا تطالب باستقلال ذاك جبل طارق، باسترجاع هذا استرجاع. هذا. جبر الخواطر، هذا هو الصافي اللي راه مبرد على راسك كيما طالبت عليك. اسمع اسمع، هذاك الاستعمار عنده 520 سنه، هذاك استعمار قديم، 520 سنه، فهمت؟ باش يتحل. خلاص قديم. خصو الخدمة بزاف، زيد. خلاص خلاص، ابرات ننسى. المهم سعيد، راني محمل اخر حاجه، راني جايب لك امانه من عند اساتذه في ال domaine تاعك، اساتذة في التعليم. امانه من عند جزائريين، قالوا لي وصلها للسعيد. الاساتذة المغاربه اللي عندهم منك زملاء، عندك زملاء اساتذه. مالو؟ وكاين جيرانك اساتذة ومعلمين، عندهم 4 شهور هما في اضراب، تلاميذ ما يدخلوش للمدرسه، الدراسة متوقفه في المغرب جملة وتفصيلا، احتجاجات، ياك؟ اه. صح، بما انك استاذ، بما انك استاذ، الضمير المهني تاعك وين كان سعيد؟ ما درت خصص لهمش live، au lieu باش تهضر على كرامة الجزائر، تخصص لهم live، تطرح المشاكل تاع الزملاء تاعك وتحاول تلقى لهم الحلول مع الحكومه، توصل صوتهم على الاقل. يا خويا انت عندك، انا نعرف بلي انت هو ال chouchou تاع المخزن، انت عندك بلاصه، اهدر يحضر، راك فاهم؟ كنت قادر تكون وسيط، تبلغ لهم صوتهم، ايه. بقاو فيك الاساتذه دابا. خليك من المخزن، الضمير المهني تاعك. اسمع اسمع اسمع، الاساتذة المغرب، واسمع، الاساتذة المغرب كيخلصوا كيخلصوا اربع مرات من اساتذة الجزائر. لا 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 لا، لا، انا شفنا واسمع. والله العظيم غير شفنا استاذ راه مفوتوه في شوف تيفي، شوفوه، شوف، فوتوه غير كيما، قسما بالله يا سعيد، ومانيش نقولها زعما هكا مستشفى ولا لا لا، راه كاين الفيديو تاعو سعيد، كاين الفيديو، نطلعوه لك وشوفوا استاذ يبكي بالدمعه امام الكاميرا. اسمح لي، قال لهم الراتب تاعي، قال لهم الراتب تاعي. خصو يموت، اذا كان المغربي يبكي، الجزائري خصو يموت. اسمعني اسمعني برك. اذا كان الاستاذ المغربي خرج ما خرج تكذبش. اقسم بالله العلي العظيم، اذا كان الاستاذ المغربي خرج يحتج ومزير الحكومة وكيطالب بالحقوق نتاعو، 4000 درهم. في الجزائر يشوف في، ما نكذبش السعيد، صح هذه المعلومه. الخلصة نتاع سعيد. الجزائري، واسمع اسمع اسمع، الخلصة خليك من الجزائري ها. لا علاقة خليك بالخلصه نتاع المغربي، ومع ذلك المغربي سعيد. يطالب بتحسين الاوضاع ويطالب صحح لي المعلومه، صحح لي المعلومة سعيد، راني بالك راني غلط، ما سمعتش مليح. هو قال، الله اعلم، هو قال نخلص 4000 درهم هكا. لا لا، ماشي 4000، اول راتب salaire de اسمع. base، salaire de base شحال؟ اول راتب كيشدو الاستاذ الاول في الشهر الاول 5400 درهم. اقسم بالله غير قال نخلص 4000 يا سعيد، راني تفكرت، قال 4000 وقال اسمح لي سعيد. واسمعني. اسمعني، خليني. 5400 درهم اول salaire كيشدو الاستاذ المغربي في الشهر الاول تاع الخدمة نتاعو. شحال كيشد الاستاذ لا، لا، الاول لا. تاعو في الجزائر؟ سعيد سعيد، اللي يخلص، اللي درس، اسمح لي يا سعيد، بالعقل برك، لا بالعقل برك سعيد، فهمني في حاجه. عندكم اللي درس في الابتدائي واللي درس في المتوسط واللي درس في ال lycée ولا في الاخر يخلصوا كيف كيف؟ ماشي كيف كيف بالك. لا. هذا، احكي لي على الابتدائي، شحال يخلص هذا الاستاذ هذا اللي في الابتدائي، شحال يخلص؟ اسمع، الاساتذة الجدد بحال بحال، 5400 درهم، بحال الابتدائي بحال الاعدادي بحال الثانوي. اه، هذو في الابتدائي، ياك؟ بحال، لا، حتى الاعدادي والثانوي، الجدد بحال بحال، نفس الثمن. يخلصوا كاع 5400 درهم. اه. خرج هذا الاستاذ يبكي في عز الاحتجاج والازمه، قال لهم باللي انايا الكرا تاع الدار نحط. 2000 ولا 2500 درهم، 2000 تروح لي للمصاريف. الوالدة تاعي ما خلاص، قال لهم تطحنا تكرفصنا 3 شهور والبوليس يضرب فيهم ويتكرفص عليهم امام العالم. لا. علاه ما هضرتش لا، على لا، الزملاء تاعك سعيد؟ ما ضربهمش. اقسم بالله غير داو الرصاص سعيد، ما تقدرش تنكر، راهم كاينين فيديوهات. يا Algérino، يا Algérino، شوف شوف، ماشي تجي جاي عندي، انا جاي عندي في ولد التعليم وولد المغرب وفي ال live نتاعي وتمر عليا المغالطات. اسمع. كارثه، هذا هو الكارثه. اسمع، الكارثة راها عندكم اصاحبي. واش نتوما مخليين الطوابير نتاع هذا ال sujet؟ تكلم لي على استاذ عنده 5400 ديال الدرهم. فكرتني، الله يفكرك بالشهاده. واسمع. يفكرك بالشهاده، راه خرج هذا هو المشكل. تاع العدس واللوبيا ب 32 درهم للكيلو. يا 32 درهم الكيلو. يا خرج الفيديو. لا، وانتم فينا هو في الجزائر؟ فينا هو بعدا؟ فينا هو؟ فينا هو؟ فينا هو الحليب؟ فينا هو؟ 32 درهم. يا صاحبي، واش غنوريك دابا الفيديوهات؟ عاود نديرو النقاشات ديال العجوزة والعروسه، نوريك انا عاود. من الجزائر هضرنا على زملائك يا سعيد، راهم يسمعوا فيك، والله غير كاين اساتذة مغاربة يسمعوا فيك. بقاو فيك، بقاو فيك، بقاو فيك المغاربه. والله غير بقاو فيا. انا نحترم الاستاذ، انا علاني نهضر معك gentiment. بقاو فيك الاستاذ. انا علاني نهضر معك باحترام، انا نحترم الاستاذ. الاستاذ الجزائري. كاد المعلم ان يكون رسولا ولا يتضرب يا سعيد. لا، في الجزائر استاذ في الجزائر كيشد 2300 ديال الدرهم. يوم ما يديش او يخدم بلاش فابور. انا نحكي لك على الاستاذ اللي راه ياكل في العصا من عند المخزاني ومازال عنده 3 شهور. شوف انت في ولاد بلادك اصاحبي، شداك انت تهضر على المغاربة وانت ولاد بلادك انت مخليهم في سميتو. والتلاميذ مساكن 3 شهور ما يقراوش سعيد، راهم تخلفوا في الدراسة تاعهم. وشوف شوف شوف، واش ما تعلمش دير في واحد الحاجه؟ مثلا انا نقول لك واش نقول. هذا الموضوع هذا اجتماعي محض، مطالب اجتماعية نتاع واحد الفئة معينة فيها صعوبة نتاع الحل، هما شادين مع الدولة انها تلقى لهم الحل. هذا موضوع ديال مطالب احتجاجية ديال واحد الفئة معينه، مزيان. اللي فيها زوين هو انه كاين احتجاجات وكاين ناس تطالب بتحسين الاوضاع، مزيان. في الوقت اللي الجزائري داير طابور من كيلومتر وكله اهانه باش ياخذ شكاره نتاع الحليب فيها الماء والزغارت، ايهما اولى بالتضامن؟ واش الجزائري اللي كيبقى 4 الساعات، 5 الساعات ينتظر شكاره حليب، ولا مغربي يناضل في الشارع ويحتج ويضرب عن العمل مطالبا بحقوقه؟ شكون اللي خصو يتضامن معاه؟ واش نتضامنوا مع ذاك المسكين في وهران ولا مع المعلم المغربي؟ يا خلاص، خليني نجاوبك، ما قاطعتكش سعيد، خليني نجاوبك. ايوا زيد دغيا راه. الجزائري، شوف، الجزائري quel que soit زعما في اي بلاصة راه كاين النقص ولا حاجة في مادة معينة وراه يدير عليها طابور. الطابور حنا عندنا رجع سعيد كيما ال pause، كيما قهوه، راك قصار مع صاحبك، متعه. عندنا طابور متعه. قول لي علاش سعيد، قول لي علاش سعيد. علاش؟ راه واقف قصار مع صاحبو، على بالك رجعنا شغل كي نتلاقى هكا، تتلاقى مع صاحبك عندك بزاف مشتوش، راكم قصارين، راح تشري بفلوسك، حط قوسين ما بين راك تشري بفلوسك، صح. الجزائري ما دارش طابور عند الصهاينة دا من عندهم قفة رمضاني السي سعيد، هذه مازال ما صراتلناش. ما وزعوش علينا السكر والحليب حنايا صهاينة جمعيه، ما درناش طابور. جزائري دار طابور عند جزائري كما هو. يسمع. ما فيها باس. Algérino، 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 بلاتي بلاتي، شوف، هذيك اللعبة نتاع الصهاينة وداك اللعبة ديال العبط الغباء ما تبغى ديرش معايا. شوف، انا عندي من الفيديوهات ديال القفاف والمساعدات الرمضانية في الجزائر، غدا غادي نجبدها كاملة ونحطها لك. هذيك يا اللي ودي كتقول تاع جبدها. الصهاينة. اسمع Algérino، اسمع اسمع، ما الذي حدث في المغرب. ان هذيك جمعية مغربية في مدينة الصويره. لا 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 لا. اسمع. لا لا، ما تزيدش تقول اسمع. مغربيه، بالكاب. اسمع. الصهيوني والضفيره، واش المغرب يدير الضفاير تاع اسرائيل ويدير ال cape الكحل؟ عندنا اليهود. ويدير الإعلام. وعندنا اليهود المغاربه، قزع. واش ما كتعرفش انت هاد المغرب ولا واش انت مريض في كرك ولا هيا ونسيت راسك؟ اش تعمل؟ طيح، ضبطتك السعيد، خرجتك على طوعك السعيد. هذا لا، لا. هدف لا. يحتسب عليك. اسمع Algérino، اسمع Algérino، عندنا، شوف، عندنا في المغرب. اعتذر المشاهدين تاعك، اعتذر المشاهدين تاعك سعيد. يا Algérino، ما عنديش مشاهدين. يا Algérino، اسمع، في المغرب عندنا اليهود المغاربه، بزاف نتاع اليهود المغاربه، فهمتي؟ عايشين معانا في مدينة الصويره. مدينة الصويره، مدينة الصويره، سير قلب، سير قلب. مدينة الصويره من بين المدن المغربية اللي فيها واحد العدد كبير نتاع اليهود. عندهم جمعيه ديال المغاربه، فيها اليهود وفيها المسلمين. هذيك الجمعية فيها اليهود وفيها المسلمين، كيديروا مبادرات تضامنيه مع المعوزين كما كدير.